ناري على ولد امو كيسول على زينب عاكيف. امالك صاحبي واش هبلتي؟ وكتسول على مرات الراجل، واش انت هبيل ولا مالك؟ هذا الشيء زينب عاكف ها هي بانت البارح عند نعيمه البدوية وكتاتيها بال super chat، تيرشرش تيرشرش تيرشرش. واش توحشتي انت تيرشرش؟ ها قالك جبدتني البدوية باغية دير بيا ال buzz. وا ماشي buzz، راه الى الفيديو 5 ديال السوايع ضرب لك واحد 8000 راه ما كاين buzz هنايا. ال buzz هي الا كنتي كتحط الفيديو كيضرب لك 10,000 20,000 في واحد 3 دقائق 4 دقائق، هذا هو ال buzz. وانت صاحبي مالك؟ ها علاش بغيت غير نعرف؟ قلت لك حيد منك ديك السلام عليكم خوتي خواتاتي كذا، قلت لك حيدها عليك ماشي ديالك، جيب شي حاجة ديالك اصاحبي. ولا كيدير الناس السلهام، مولي بوس الهام يا ريش النعام، بوس الهام. ها دابا دخلنا عليك بالله، علاش كتقحم في الموضوع زين بعاكف؟ كتنتقد البدوية، قلت لك ما عندكش شي محتوى من غير البدوية، ما كاينش شي محتوى، نتحداك عندك شي محتوى من غير البدوية، ما عندكش. نتوما شفتوا خوتي البارح البدوية الصبع ديالها فيها الحمر، يعني على ما اظن كاين بعض الشكايات اللي وضعتهم البدوية، مشاو تصنتوا ليها على الشكايات اللي هي كانت دايرة، ربما واش شكايات مضادة او شكايات كتخص بداك الشيء اللي كانوا كيسبوها وكيعيروها وكيتنمروا عليها، الله اعلم، انا ما عارفش، انا غير من الفيديو كنحلل وكنناقش معكم الموضوع. خوتي العزاز، ملي كنشوفوا حنا هاد الظاهرة هذه اللي جالس واحد الانسان، انا ما نقولكش حيوان ولا شي لعبه، واخا انت سأتي ليا وسبيتيني وعايرتيني حشومه ما نقدرش، مادام انت كتقول كتاكل بينا خبيز ماشي مشكل، الدنيا يعني كول اخويا خبيز وانا نعطيك المريقه فين تغمس، صافي فين تغمس. اما ناديه واختها راه الا كان شي تحريض ولا شي حاجة خصهم يديروا الخبرة على الهواتف، خصهم يدخلوا ويديروا الخبرة على الهواتف. وقبل ما ندخل بعدا في الموضوع نقول لك عطيت الثقة لزين بعاكف، ديك السيدة ما مصرفه فيك غير الخير، ديك السيدة تعاملات معاك، واش الذنب ديالها ما بغاش تدخل عندك للخاص؟ علاش انت باقا فيك حرقه صاحبي؟ السيدة ما بغاش تدخل عندك للخاص، السيدة متزوجة، واش انت مراة؟ الا انت كتظن راسك بحالك بحالها هي لا، راه الراجل ما كتواصلش معاه، الانسان الوحيدة اللي كتواصل معاه هي البدوية فقط، هي اللي كتواصل معاها، هي اللي واش انت بغيتي حك لي ولا حك لي ظهري ولا غادي نبكي؟ ما يمكنش. شوف، من المفروض عليك ما كانش عليك تدخل هاد السيدة هادي وتقحمها في هاد المواضيع التافهة كيف ما كتقول انت. انت كتقول هذا موضوع تافه وما خصكش تدخل هاد السيدة هادي اللي هي كدير الخير وخيرها عليك. هاد السيدة هادي ما تعاملت معاك غير بالخير والاحسان، تعاملت معاك، تهلات فيك، دعطاتك، دعمت لك القناة. حنا كاملين ماشي غير انت، حنا كاملين كنا كنشوفوا هاد السيدة هادي ال super chat ديالها كيتعطى لاي واحد، وما نساوش خيرها، الله يكثر الخير ديالها والله يجعلو لها في ميزان الحسنات. ماشي من الضروري تعطي عاد نشكروها، لا، غير بنادم الا كتب لك غير واحد ال commentaire زوين راه كدعمها، فما بالك واحد اللي كيدعم لك القناة ديالك باش كتحاول ديك القناة توقف شي شوية على رجليها. اما انت صاحبي راه ما كاينش اللي يدير فيك الخير، حشومه. القنوات كاملين اللي دايرهم تحت باطك كطمعهم اصاحبي، حشومه. هاو طالع عند مول السلعة جالس كتفلقط وجالس كتقول اخوتي اخوتي. اسمع نقول لك واحد القضية وديرها خرصه في ودنيك، راه كما تدين تدان، واليوم الدنيا وغدا الاخرة، وما تضحكش بزاف، راه اللي يضحك بزاف كيهجرو، فهمتي؟ اللي ضحك بزاف راه كيهجرو. وحاول دوك القنوات اللي هما ديرهم انت تحت باطك مورك عليهم، اجي واحد النهار اللي غادي يخرجوا من تحت الباط ديالك وغادي يخرجوا ويعاودوا لك القماط، فهمتي؟ انا ما بغيت غير نعرف علاش البارح شنو الدورة مول السلعة اللي حطيتيه لنا في الفيترينا البارح ومكرشاخ بديك القفطه الصفر ولا تكشيطه صفرا هذيك، وطلق لنا دوك الرجلين وعمر كله سوارت كلامونيطات في عنقو. وداير ديك الدرة ودار داك النضاضر وقال لك كيعيب طورينو. انا شنو جاتك فيها دابا انت يا مول الصلعه؟ بغيت غير نعرف شنو جاتك فيها انت. واش انت كتكويه من شحمته او لا هو بالارادة ديالو؟ راه شفناه بالارادة ديالو. لا لا، ما نلوموش مول الصلعه، لان كون ما كانش بالارادة ديالو ما غاديش يدوزها مول الصلعه، لان مول الصلعه ذكي ذكي وقافز ومطور. راه ما كاينش اللي يدوزها على مول الصلعه، ولكن راه بالارادة ديالو، حيت هو باغي يتشهر باي طريقه، يتشهر بتكشيطه، يتشهر بالماكياج، يتشهر بالحنه تال السيغان. ما عندوش هو المشكل، هو خصو غير يتشهر. هو اي حاجة يديرها الا كان فيها الشهره، اي حاجة يديرها. راه قال لكم الفوق واخا يتعرى، العورة د الراجل هي من التحت الفوق. لا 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 لا، لق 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 لق، العورة الفوق ما محسوباش، فهمتوا؟ محسوبة غير من التحت. ومن انت كتكلم على هاد الناس هادو وكتقول التفاهة وصناع المحتوى التافه وكذا وهادي، وانت شنو كتصنع لنا دابا؟ انت شنو غادي تاسبيراو منك الاجيال الصاعدة منين نشوفوك معري النص التحتاني ديالك ومعري ومغطي غير باقلك؟ شنو كتبغي تقصد بداك الشيء؟ يلا، وانت يا راك اب ستة ديال الوليدات، الله يخليهم لك ويترباو في عزك. حنا كنتكلموا غير على المحتوى ديالك، حنا ما نسبوك ما نقذفوك، حشومه، حاشا ولله. كنا مشاركين معاك الطعام وحنا ماشي ولاد الحرام. كاع اللي نشركوا معاه الطعام ما نسبوه ما نعايروه ما نقذفوه، واخا يسبنا هو ماشي مشكل، غادي نقولوا له ندعيوك لله، نحتسبوا فيك الله ياخذ فيك الحق على الدعاوي اللي دعيتي فينا، ونتمناو داك الطعام يحتل في الركابي، لا ليك ولا ليا. انا قلت الا كنبغي لك شي حاجة خايبة الله يجيبها ليا، ولا كنتي انت كتبغي شي حاجة خايبة الله يهديك والله يعفو عليك. ما نطلب لك شي حاجة خايبة اللي هي غادي تاديك او تضرك او تديك. انت كتبقى مولا وليدات، وكيف ما كان الحال غادي يبقاو فينا هذوك الوليدات والزوجة ديالك الا وقعت لك انت شي حاجة. ومن ما كنبغي المضرة حتى لشي واحد، لا مرض لا سجن لا حتى شي حاجة ما كنبغيها لشي واحد. حنا كنناقشوا مواضيع، كنذاكروا، يعني حنا منشطين معاك البطولة تاعنا، ما كاينش مشكل. مادام ما كاين سب ما كاين قذف حتى حنا راه حنا منشطين معاك البطوله. غير هي اللي انت كتقول عندك محتوى، انا ما بانتليش المحتوى. انت كتضحك على المتتبعين ديالك وعلى الناس اللي هما عاد باغيين يتبعوك، انت كتضحك عليهم من الاخر. مع احتراماتي للمتتبعين ديالك، ما تبقاش تقول عندك محتوى مادام مازال شاد في البدويه. ما غاديش تجي تكذب عليا او لا تدوخني او لا تجر بيا الحصيرة ولا طيحني في الحفره، لا، لان هذه القضية ديال الحفرة قليل اللي كيعرفها. صحاب القنوات القدامين كيعرفوا، قال له جر بها الحصيرة، لا حقا خليتي يجي قدامك ودفعو. لا لا، حنا ما ندفعوك، ما نجرو بك الحصيرة، ما نحفروا لك ما والو. حنا كنقول لك بلا كتعدى الخطوط الحمراء بالاغلبيه مع الحاجة زين بعاكف. هاد السيدة هادي ما كانش عليك تقحمها كاع في هذا الموضوع هذا. تعطي ال super chat ما تعطيش ال super chat، هي حره في الافعال ديالها، مالها وهي حره فيه، تعطيه لمن ما بغات، وانت مالك؟ فين عندك المشكل؟ فين كاين المشكل؟ منين هي حره في الحياة ديالها وحره في المال ديالها، والزوج ديالها كيعرفها كدير الخير، ربي عطاها. حتى انت راه كنتي كتبان علينا كتعطينا ال super chat، ها هو راه كاين. حتى انت راه كنتي كتعطينا ال super chat باش تبان بلا زعما، ولا ما كتفوتش 10 اورو. الا عطيتي بزاف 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 كاع طلعتي لل plafond كتعطي 20 اورو، ماشي مشكل. حتى انت راه كاينين التعليقات ديال، كاينين سكرينات ديالك فاش كنتي كتعطي ال super chat. علاش تتبع البدوية الا هضرت على ال super chat؟ اذا نتايا حسود حاسود، وبعد من النساء وحيد منك ديك الطبيعة ديال ها السلام عليكم، حيدها منك، راه ماشي ديالك. جيب شي حاجة ديالك الله يرضي عليك. مازال السلام اياها نقول ديك اللعيبة كذا، هذه ديالك، فهمتي؟ مازال ماشي واحد من المنتقدين كيدير هاد القضية ديال السلام، ابو سلام يا ريش النعام. المهم خوتي خواتاتي، كيف ما كنقول لكم راكم عزاز وغاليين، والله يطولنا العمر ديالكم والله يكبر بكم. وما بقى لي نقول لكم راه هادشي اللي شت راه كيضر في القلب، وهادشي اللي كيقول لك صانع محتوى هو راه عنده غير مع الهراوه، صافي هادشي اللي كاين. خوتي خواتاتي، تحياتي لكم، تبارك الله عليكم، كنغيب عليكم. ما بقى لي كنقول لكم راكم عزاز وغاليين وراكم في القليب، راكم في القليب. ها قلبي، ها قلبي، ها قلبي، ها قلبي، ها قلبي. مع السلامه.